السلام عليكم شباب، شلون صحتكم؟ حيدر من قناة جيمنج ابو كرار. طبعا اليوم بني حظيرة دجاج مع رسم الدجاج. تصوري تعبت اخر شي انقطع التصوير شباب. طبعا حظيرة سويت وكملت. تعرفون بالله تسوون هذا الدرج، تمشون خطوة وتسوون هيج، تمشون خطوة وتسوون هيج، والله تعرفوها. وسووا ساف ثاني ارتفاع 7، سووا 10 احسن لكم. انا للسرعة، وتعيدون نفس الشيء مساعة سويته. طبعا تحاوطوه فنس شوية كبير تخلوه لان ورانا رسمة. راح نخلص، ما بقى شي. هي الرسمة اذا مو خطوة بخطوة ما تتعلمها، ولو هي سهلة. بس هذا ايش قد؟ قول 4 ويا هذا، 1 2 3، 1 2 3، تلاحمهن. هذا ما تعرف تلاحمهن همين، همين قل لي ما تعرف تلاحمهن، تريد نعلمك يعني. طبعا نلاحمهن ونرجع لكم، راح نكمل. طبعا هي الرسمة انا اقول لكم، انا الرسمة لازم اسويها هيك، بس هي ما تحلى الا اسويها بين البيبان، بس انا راح اسويها هيك. هي ما تصير هذيك، بس شو نسوي؟ ترتفع هيك. شو اسوي؟ سوي وياي. طبعا الرسمة سواء حظيرة مال بقر وحظيرة مال أحصنة، حشاكم يعني. ورانا هواي يعني مشاريع، مو بس اليوم. ومصيدة للأسماك، يمكن الجمعة الجاية والسبت راح أسوي هذا الشي، وتغلفون هذا الشي. وهذا الشي لازم تركزون، لأن إذا ما ركزتوا فيه شباب ممكن الرسمة خربت. لا والله ما خربت، اي هيك. شنو هذا؟ طبعا هي لازم الرسمة بالصوف، سويتها بالثلج هيك. 1 2 3 4 5، ترتفعون 5. هاي اهم شي، اذا ما تابعتوها يعني، اذا ما تابعتوها تروح عليكم الرسمة. ايه هيك. لا يا جماعة، شوفوا شو صارت. طبعا مو كل اللي سويتها يعني، بس هي يعني كحلة حلوة. شوفوا لين وصلنا نهاية الحلقة. سووا لايك واشتراك. سيو.